السلام عليكم، السلام عليكم العائلة الزوينة، السلام عليكم عائلتي متتبعي قناة يوميات فاطمة الزهراء. هانيين، نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة وجيدة ولقاكم هذا الفيديو بتمام العافية والصحة والسلامة. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم فلوق جديد في البحر في مدام شوال. هنا جبنا فطورنا انا والعائلة وجبنا غداتنا، ومع الشعار ديالي دايما حتى شي حاجة من برا، كل شيء في ميزون، كل شيء عندنا. يعني احنا شعار ديالنا هو الطياب ديال الدار، صافي شي حاجه من برا نو. ايوا من هنا كنقول لكم نتمنى ان شاء الله تدخلوا لهاد لا فيديو، تدعموني بابوني، واللي عجبو بطبيعه الحال لا فيديو ديالي دير لي جيم، اللي ما عجبوش جميع الاراء تحترم، وعلى ذكر ديزلايك. بغيت ما نمرش مرور الكرام من هذا الموضوع هذا، حيت للتوضيح فقط انني كنقول من هنا الناس اللي كدير ديزلايك مرحبا بهم عندي، مرحبا والف مرحبا، الاراء تحترم. انا نهار اللي درت هذه القناه عودت على انني غنلقى فئه كتعجبها المحتوى ديالي وفئه ما يعجبهاش، كل الاراء تحترم، اختلاف لا يفسد للود قضيه. غير كنقول لكم من هنا صحاب ديال ديزلايك، انا واحد النهاريات غندير لكم تقدر يدير لكم فيديو ويكون هو عجبكم وديروا لي جيم. لهذا ما نقولش لكم لا حكا بحال الهضره ديال الناس اللي ما عجبوش المحتوى ديالي لاش داخل لي، بالعكس انا كنرحب بالناس اللي عجبهم المحتوى ديالي وبالناس اللي ما عجبهمش المحتوى ديالي، كلشي مرحبا. الناس ديزلايك، الناس اللايك، كلكم مرحبا بكم عندي. وكنشكركم بزاف على التتبع ديالكم ليا وبكم باش انايا غاده في القناه ديالي. وسمحوا لي بزاف لانني ما بقيتش حطيت، مع كتعرفوا دابا لا بيريود ديال الصيف، العطله قربت تسالي، الناس كيجيو. البيوت المغربيه معروفه بهذه القضيه، حنا دار الجوده والكرم، الناس كيجيو عندنا يعني وكنمشيو عند الناس. وفي هذه الفتره هذه فين كتصل صله الرحم مع الحباب. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو كيف ما قلت، تعليق زوين بحالكم، ونشارك معكم اليوم شنو درنا في هذا لاغوتين اللي هو مبدل. سمحوا لي على هاد الاصوات حيت انايا بحكم انني ساكنه قريبه الشانطي، سمحوا لي. وعلاش انا كندير الفوا اوف في لا فيديو ديالي؟ لانني كنخرج دائما مع العائله، ما يمكننيش انني نحرج شي حد ونقول ليه ودي اسكت راني كندير لا فيديو. ماشي من طبيعتي وماشي من التربيه ديالي انك فيما تبغي تصور لا فيديو تقمع الناس وتقول لهم اسكتوا، حشومه يعني شويه قليله في حقهم. فانني كنفضل انني نصور عادي ونخليهم ياخذوا راحتهم، كيجمعوا كيهضروا عادي، وحتى نجي لداري ونبغي نمونطي ندير الفوا اوف ديالي. وكنتمنى شي نهار غنكون دايره فلوغ وغادي نهضر لكم دايركتومون عادي في الفيديو. اما ملي كيكونوا خارجين معايا العائله فما يمكنليش نخترق الخصوصيات ديالهم. هنا انا كنفتل في كسكسو لوستي واللي هي بنت عمتي مكلفه بنصبات الكسكسو. انا هنا كنفتل في السميد اولا كنبرمو اولا كنكسكسو كله باش كله شنو كيقول، كله باش كيفسر. هنايا كنكسكس وهذا الكسكسو ديالنا اللي كتشوفوا دابا، الخضره جمعناها وكل شيء. ودابا كدير لوستي كدير العطريه، وهذا هو السميد ديالنا راه سالا في التكسكيس، وغادي نردو البرمه ديالنا الطيب كيف ما قلت لكم، نكملوا المراحل ديال النصيب. وكنقول لكم على كتجيني تعاليق بزاف على واحد لا فيديو عندي في القناه، غادي ندخل وغادي نعاود ندير فيديو عليه باش نوضح، لانني كيجوني عليه تعاليق كثيره بزاف. راه غنحط لكم في صندوق الوصف الناس اللي تيسولوني على ديك لا فيديو، غندير لكم لا فيديو خاصه، لان هذيك لا فيديو اللي كتجيني عليه تعاليق دابا وقيلا جو بونس واحد 6 موا ولا 8 موا باش درتو، والناس كتجيني عليه تعاليق بزاف. فغندير لكم دوزيام فيديو باش نوضح لكم مزيان ونهضر لكم على ديك لو برودوي. والفيديو هو ديال تجربتي زعما في علاج الكلف، غادي نوضح لكم وكل شيء. المهم هذا هو النهار ديالنا، كان يعني سبونطاني عفوي، ما فيه حتى شي حاجه ديال الزواق ولا ديال البروتوكول، داكشي 100% ناتوريل 100% بيو. يعني كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو كما عجبتني انا الروتين اللي دوزنا، يعني روتين مختلف تماما على الروتين ديال الدار. يعني اللي بات لكم شي حاجه ماشي هي هذيك كنتمنى تغمضوا عينيكم عليها، حيت راه كتعرفوا ملي تنخرجوا برا الدار يعني راه كل حاجه كتكون مخربقه، ماشي بحال طيبتي في دارك ولا كنتي جالس في دارك كلشي قريب لك. هنا
البريمة ديالنا كطيب، كسكسو كنتسناوه يفور وغادي نعاودوه. إيوا وهذا ما كان نهير داز زوين صراحة، وكانت واحد الحرارة واحد الحرارة، والناس اللي كانوا قبالتنا حتى هما تبارك الله دايرين طاجين ورادين دايرين ليه العواد ورادين على العافية كيطيبوا فيه تما، يعني تما واقيلا كيشبهوا لينا حتى حنا فما مشينا خاصنا نطيبوا بيدينا. ايوا هانتوما كتشوفوا البحر شحال عامر، هادي مدام شوال قريبه لينا، واحد البحر زوين. اوك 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 ناري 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 صح. خامي نبدا انا ندير فوا اوف ضروري يدوز شي موطور ولا شي طوموبيل ولا شي تراكتور ولا شي كاميو ولا شي سبحان الله. المهم هنا راه عاودنا الكسكسو ديالنا وغادي نردوه تاني فور. هنا لوستي مكلفه بيه لان هي اللي طيباتو. وكتكسو الله يخليكم الله يخليكم على القديد، واللي كتوحم كنتمنى تسمح لينا بزاف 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 بزاف. انا عارفه العيالات اللي كيتوحموا كيكون كتعجبهم القديد. كان من هنا كنقول لكم سمحوا لي وحقكم في الجنه. هاد كتكسو على القديد القديد القديد، هاد كتكسو على القديد. وهنا سكيناه صافي وغادي ناكلوه. هنا جاو عندنا العائله ديالنا. هنا كنت انا وناسي جاو لحقوا علينا العائله ديالنا، يعني خاصنا حنا نكونوا مجموعين ضروري حنا خاصنا نتجمعوا في واحد البلاصه. يعني الا كان شي واحد فينا في شي بلاصه ضروري كيعيط لينا وكنمشيو عنده، ولا حتى حنا كنا في شي بلاصه ضروري حنا نعيطوا لهم ويجيو عندنا. معروفه عندنا عائلتي. ايوا هذا مكان الكسكو ديالنا ها هو راه كيتصاوب وكيتقاد. ودرنا باننا نتغداو ونهبطوا نعوموا. يعني هاد الحراره ما غيداوها غير البحر. يعني من بعد ما الفطور والغدا والتوجاد غسلنا الماعن وقادين داك الشيء، درنا باننا غنهبطوا نتبردوا عاد نجيو نديروا كاسكروط وباش نجلسوا شويه ونطلعوا في حالاتنا. والله العظيم ما سخينا. عجبنا البحر، وبحير نقي وزوين زوين. رغم انه حدايا اول مره نمشي ليه، كنت كنمشي البحر اللي حدايا من الجهه ديالي على اليمين، هذا على الجهه ديالي على اليسار. يعني البلاصه اللي ساكنه فيها أنا فيها جوج بحور، فيها البحر ديال عين دياب وفيها البحر ديال مدام شوال. وصراحه هذا ديال مدام شوال ما بقيتش مشيت ليه ملي كنت صغيره. كان دانا الوالد الله يرحمه كان هو البحر اللي كان معتمد عندنا ملي كنا صغار. ولكن من بعد ولينا كنمشيو غير لعين دياب. دابا بدلنا ولينا نمشيو لهذا حيت فيها غير العائلات وداكشي زوين الصراحه وكلشي. حتى لي بري ديال لي باراسول ريزونابل، يعني شي يعني باراسول كتكري نهار كامل 10 دراهم والله العظيم بارفي. الانسان يبروفيتي ويخرج حتى هو يبروفيتي مع الوليدات ديالو ويدوز اجواء زوينه. والانسان راه ما بقى والو العطله تسالي، فلهذا الانسان يستغل يخرج وليداتو. راه عاوتاني غيبدا لا روتين ديال المدرسه. عيد وطني عيد ديني لي زيكزامان شري كتوبه كسي وهذه. يعني الانسان صافي غيدخل في واحد لا روتين اللي فيه ستريس بزاف، فما فيها ما فيها باس يدي فولا قبل ما يدخل هذاك لا روتين. هنا جينا ديرنا الكوتي ديالنا قبل ما نمشيو. عمنا وجينا جلسنا في الشميشه ودرنا واحد البريري نعام سيدي ديال اتاي، واحد لو كيك جابتها مرت عمي الله يعطيها الصحه. ايوا صافي هذا هو النهير ديالنا. بقينا حتى لديك 7:30 8. لا وقيلا 6:30 7 جو بونس، حيت قربت الشمس تغرب. هنا تمينا طالعين وصورت لكم البحر شو قداش تبارك الله واحد المسافه عامر بلوكي. وهنا غادي نخليكم مع ولد عمي الزوين الفن، واحد الوصله غنائيه مع احنا ناشطين. هانتوما تشوفوا.
الصراحة حيّحنا نشطنا داز نهار زوين، كنتمنى ليكم إن شاء الله ما يشوفوا عويناتكم، ومن هنا كنقول لكم بسلامة ونتلاقاو إن شاء الله في فيديو جديد، وكنتمنى تدعوا معايا كاع اللي وصل هاد الفيديو كنتمنى يدعى معايا بتيسير وزعما وتسهل عليا في هاد القناة وتزيد لقدام. شكرا لكم بزاف وشكرا للتتبع ديالكم و... وكيف ما نقول لكم ابوني لايك وكومنتير زوين بحالكم، تهلاو في ريوسكم وباي باي والسلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.